Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien وتكونوا كامل ملاح وجرى هذا الفيديو يلقاكم كامل فرحانين في حياتكم. فوالا البنات راني نستقبلكم بالمعدنوس والقرص على جال الوصفه تاع اليوم اللي هي عباره عن تخسيس البطن. البنات هذه الوصفه بزاف شابه ونتمنى ان شاء الله انكم تجربوها وتنجح لكم وتتخلصوا من حاجه اللي حنا النساء ولا البنات والنساء اون جينيرال يعانيوا منها ويشكوا بزاف من هذه يعني الحاله واللي هي الكرش ولا الدواره ولا يعني اي اسم مهم الشحوم في البطن. الوغ البنات حبيت نهضر لكم قبل شويه على هذا المشكل. البنات شوفوا رانا داخلين على فتره الصيف ورانا حين نلبسوا نقصوا الحوايج. ديروا مليح في بالكم بلي الشتا بزاف خبات، يعني كي نلبسوا لي مونطو نلبسوا تيكوا تاع الصوف ونلبسوا ما نردوش بالنا، مي في زمان الصيف والربيع نبداو نقصوا في الحوايج. الوغ نبداو نشوفوا في لي ديفو تاع لو كور تاعنا. الوغ من درك نبداو نديروا حمله العنايه بالجسم والبشره باش الصيف ان شاء الله يلقانا كامل يعني ب bon comportement comment dire. الوغ لي في اول حاجه حبيت نقول لكم الا حبيتوا تتخلصوا من الكرش ما تعتمدوش فقط على الوصفات، وانما تبداو ديروا ان ايفور واللي هو تنقصوا من الخبز وتنقصوا من الجازوز. البنات الخبز هو عدو البطن، يعني هو اللي يروح يدير الشحوم في المنطقه تاع البطن. كما نعرفوا بلي الشحوم كامل تتمركز في المنطقه تاع البطن. الوغ نقصوا الخبز لو ماكسيموم. ما نقولكمش ما تاكلوش الخبز امبوسيبل، مي نقصوا الا كنتوا تاكلوا نص باكيطه ولو تاكلوا ربع باكيطه، يعني نقصوا الاخر. سيو كيفاش تاكلوا في الفتره تاع الفطور، يعني تدوزيو الماكله، وسيو كيفاش تاكلوا جويهه الربعه باش في الشتاء قلت لك في الشتاء باش في العشاء تكونوا شبعانين وتاكلوا اقل، يعني ما تخلوش روحتكم جيعانين حتى الفتره تاع العشاء، من بعد كي تجوا تاكلوا بلا ما تحسوا. الو سيو لو ماكسيموم تنقصوا من الخبز ومن الجازوز من الاحسن انكم تنحوه كومبليتوم، تشربوا الماء في بلاصتو. البنات هذا هو الحل باش تكون عندك فريمون جسم مثالي وتتخلصي حتى من السموم الموجوده في الجسم. الماء سي تعوضيه بالماء. الوغ البنات راني نقول سيو. واليوم جبت لكم وصفه اللي هي عباره عن معدنوس. تاخذوا هذه الكميه تاع كمشه ولا قبضه ولا جو سي با كيفاش كل واحد كيفاش يعيط لها، المهم كمشه تاع معدنوس ناخذوها نروحوا نقطعوها في كاس. نقطعوها علاش؟ باش الماء لو جو يعطينا لو جو، يعني نستفادوا من لو ماكسيموم من العصير تاع المعدنوس. شوفوا الا كنتم مستحملين، خاطر انا دوك نقول لكم وقتاش تشربوا هذه الوصفه، الا كنتم تستحملوا لو غو تاع المعدنوس ارحوه، داكوغ ديروا له الماء ورحوه. بصح الا كنتم ما تستحملوش قطعوه هكذايا وديروا له نص كاس ماء، يعني كمشه تاع معدنوس نديروا لها نص كاس ماء هكذا وناخذوا ليمونه نعصروها، ناخذوا عصير ليمونه كامله، يعني ليمونه كامله. انا كنت عصرت نص ودوك نزيد نعصر نص واحد اخر، فوالا. ونحطوه نضيفوه هاد لو جو نضيفوه للماء هذاك الاولاني. الوغ هنا واش حطينا قبضه تاع معدنوس وعصير ليمونه ونص كاس ماء. نغطوه ونخلوه يعني ان بون مومون. ومن الاحسن انه يكون الماء اللي ديريه يكون ماء دافي. نوضي الصباح البنات من الاحسن توجدوه في الليل، يعني تحضروه في الليل. غد من داك الصباح كي تنوضي اجا ماشي كاليه والو تشربي هاد الماء، تصفيه بيان سور ما تشربيش المعدنوس، تصفيه وتشربي هذاك الماء اجا بوندون 5 جور مده 5 ايام. الو نعاود كمشه معدنوس عصير ليمونه نص كاس ماء، نخلوه ليله كامله. من الاحسن بصح الا ما كنتي نسيتي ما درتيهش في الليل تقدري ديريها الصباح وتخليه ربع ساعه من بعد تشربيه اجا مده 5 ايام البنات فقط وتحبسوا. ابخي 3 جور تبداو تحسوا بالنتيجه، مي ديروا 5 ايام وتحبسوا
وتعاودوا تكرروا العمليه بعد 10 ايام. يعني ديروا 5 ايام، من بعد تحبسوا 10 ايام، ومن بعد تزيدوا 5 ايام، من بعد تحبسوا 10 ايام، بعد تزيدوا 5 ايام، حتى تحصلوا على النتيجه اللي حبيتوها. البشره يعني البطن على حسب ما حبيتوها، كاين اللي يحبوها مسطحه جدا، كاين اللي يحبوها شويه شويه. فوالا لي في هذه هي. ونقصوا من الخبز ونحوا الكازوز، يعني نقصوا من الخبز ونحوا الكازوز. هذه هي لا روسيت تاع اليوم البنات. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك وتابونيو وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد ننزلوه في القناه. حبيباتي نحبكم بزاف وتوحشتكم، نستناو وصفات بزاف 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 ان شاء الله هاد الايامات. وفي الاخير البنات نحط لكم هنا لا فوتو تاع من قبل ما بدا المشروب السحري، وهنا بعد ما شربته، ومازال ان شاء الله نكمل حتى نحصل على بطن مسطحه كما حبيتها. الوغ البنات نتمنى ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه. نحبكم بزاف ونموت عليكم. تشاو تشاو.